ايش ان الكلاب ما يهجمون، ولا والله كان معليش نعدي المكان هذا. اوه، في هنا شيء. ايه من جد. اوه، هذا ال fleecy box، ال wool، first wool. ايش لقيته؟ ال wool. هنا ال wool الظاهر. ظاهر خلاص. اوه، كفو. شيل خله، شيل شيل خله، منه كذا خله. حبه، بس ما نعرف وين نوديه ترى. إيه صح. تبغى عشان نسوي احنا bed؟ المفروض ترى اننا، شوف شوف شوف. اي، جيب جيب عدل. عشان نسوي منه، نسوي beds بعد، بس انه جيب على جيبهم كلهم اذا تقدر. والله في brick يا عيال، خلنا لا لا، ما جبتهم كلهم. إيه، لا تاخذه كله، بس انه تجيب على الاقل كميه. اوه، هنا في راح شيء. اكسر الصندوق. ابدا، ماني قاعد ازرف ال brick. يلا يلا، ايش تبغى بال brick؟ نحتاجها يا اخي، بنحتاج بلوكات. في عندك البلوكات هذه كلها، ال cobblestone ذا لا لا لا، ال brick مميز يا اخي. brick زي عبيط. فاضي، انت قاعد تبني هنا الحين؟ يلا، جبت 12 واحدة ولا. okay كويس، نسوي على الاقل. إيه، اتوقع انه ورا في اكيد شيء، بس يلا مشينا عادل. يلا. استنى شوي، هنا ترى في طريق من هنا. ايش لون الصوف يا برتقالي. اوه. قالي. orange. برتقالي. nice. orange ولا. حلو، اول واحد جبناه البرتقالي. البرتقاني. برتقالي. ترينيني. ما له داعي يجينا copyright على البرتقاله. وين رحتوا انتم؟ وين رحتوا يا عيال؟ رجعنا رجعنا. ليش ورا. رجعتوا؟ في طريق من هنا. اما ارجع، تعال تعال. اتوقع، ما ادري. صديق، يمكن. صديق. لا، ما اتوقع، لا خلاص، لا صديق. تجي لا تجي، ما في. ارجع ارجع ارجع. ما في ما في، لا تجي. ما في ما في. ما في؟ لا، ما في. كويس. أوه. يلا مع هي السلامة. كل wool لها intersection. okay. لها. هذا لولي. يلا، انا جاي معاكم، يلا وراكم. يا الله، نشبت الاغنية في راسي الحين تراك. يا المشكلة ما نشبت الا هالاغنية الخايسة يعني. اوه، وراك وراك spider قاعد يمشي وراك لولي، spiders وراك. انا اي اغنية اغنية يا عمي سبايدرات. اوه. انا اي اغنية اغنية انت لازم تعلق في راسك عاد. والله يا اخي، ايش هذا؟ تعال يا حيوان. خذ خذ wheat wheat، خذ wheat. مو نهار يا باشا، نهار. اي، بس من جوا قاعد يلحقونك. هو وين طار هذا؟ ما يطلع في النهار خلاص. عارف، خذوا خذوا خذوا، شو اسمه هذا؟ عندي seed، في حطيت في الصندوق اللي هنا. انا عندي 6. خلاص، خلصنا اول هذا اول مكان حقنا. intersection؟ لا، مو لسه، مو ال intersection. لا، هذا اول. لا، قصدي اول يعني مكان إيه. بتاع. طيب. okay. صدق احس انه جوة مكان المويه هناك في الصندوق. لا لا. طب اسمعني لولي، انا عندي فكرة، تعال تعال، ومعاك اللي اخذت، جبت معاك حقت ال hoe، جبت معاك ال hoe ولا لا؟ معي في ال hoe، أيوه. طيب، انا عندي فكرة، تعال عند المويه. وينك لولي؟ وينك لولي انت اصلا؟ تعال انزل انزل انزل، انزل. جيب معاك ال seeds كلها. معي seeds. وتعال معي. seeds ومعي hoe. وتعال معي. ظاهر وين راح له؟ هذا هو. فراس، ازرع حوالين المكان هذا كله، حفر كله، ولولي يزرع، وانا معي ال bone meal. حلو، خذ، في عندي 4 bone meal واثنين عظمتين. انا معي عظام ومعي bone meal في يدي. okay. يلا روح انت ازرع وانا شو اسمه هذا. طيب هذه معك seeds؟ انت اللي معاك seeds، ما حد معاه seeds. انا معي 4 انا بس. حط واحدة هنا. ايوه، حط واحدة هنا. ايوه. okay. اوه. البرتقالة. copyright. هذا راح. اوف. والنعم والنعم. معي عظام، بحاول bone meal، معي 4 عظمات. طيب okay، استنى، خلني اخذ هذول. واخر يا كلب. اوه، حاطهم مزعجين كذا، حتى نضربهم عارف من القهر ويهجمون علينا. تستهبل اخي، قهرتني والله، راح اضربك. ضربت واحد منهم لانه هم عبارة عن ترى قاعد يلحقونك ترى. اوه، hello. بتموت انت، بتموت. ما شفت في شيء جوة المويه هنا يمكن؟ دورت، ما في شيء. اوه يا ابوي. وراك يا حلو، وراك. اخر واحد. ترى انتبه، في spawner، لا راح يجوا كلهم هناك. روح كسر ال spawner اقل شيء، لانه كذا بيلحقوك بيجونك. اتوقع اني لقيت chest. والله؟ والله فوق الشجرة بعد. okay، شيله. اح اح، اوه اوه. اي والله صح، شفته. اوه، كلاب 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 كلابتي كلابتي حبايبي، خلاص خلاص خلاص. اوه، كذا كويس عندنا الحين. اوه، hello. يو الاغراض كلها طاحت جوة المويه. طبعا انا خلص من عندي. لقيت يا عادل axe، معليش. خلص عندك ال bone meal. خلص من عندي bone meal. حلو. معك ال string؟ اعطيني. خذ string، تعال. هذا معي bone meal، بجي اعطيكم اياه. بروح اسوي الخبز وبجيكم. خذ خذ خذ، هنا في معاي wheat. okay. يعني اللي معاه شموع، اللي معاه شموع. okay طيب. معاه شموع. طيب. معي شمعة واحدة تكفي. ايوه شمع المكان حولنا، خل خلاص. ليش ترى خلاص احنا خلصنا، بس انه الحين بس جايين ناخذ خبز، بس نسوي خبز ونمشي. طيب ثواني ازرع wheat. معاك bone meal؟ خذ okay 21 خبزه. في زيادة تجي. في امدادات جاية. كم معاك لولي؟ هذا من الحرمين. طيب باخذ الاشياء اللي تهمنا والاشياء اللي ما تهمنا. لا تعال تعال، اقول له كم معاك؟ يقول لي معاك خادم الحرمين الشربيني. يا ابله يا عادل يقول في 20 خبز، قلت في امدادات جاية من خادم الحرمين الشربيني. okay. طيب يلا لولي خبز زيادة. رميت لك bow، اخذه فراس. عليه الحرامي ده. انا حرامي ولا انت؟ هات ال bow. ما في. هذه ورده عشانك، عشان اعطاني ال seeds كلها. اعطيتك كل شيء، حطه في الصندوق. ايه؟ طب معاك wheat، ليه ما تسوي سندويتش؟ سندويتش. سويت لي سندويتش. طب عادل وزع العيش يعني. عادل وزع. والله بوزع. طيب دقيقة يا اخي. عادل خذ خذ. الله. دقيقة انا ابغى اسوي شيء هنا، لحظة. ايش ال armor اللي علينا؟ طيب. سوينا ال beds. اي خذ، في كل واحد يشيل، كل واحد يشيل wool، كل واحد يشيل wool. خذ خذ عادل. اي لولي نفس الطقم طالع. تعال قدامي خذ ال wool بس. شوف نفس الطقم، بس نفس الطقم، نفس الطقم، الطقم يا اخي. ايوه رميتها كلها عند عادل يا اخي. هذا كله. اوه 12. ايش اسوي 12؟ سوي سريرين. ما اعطاني خلاص. اسوي سريرين؟ ليش اسوي سريرين؟ واحد يكفي. طيب سوي واحد جديد، سوي واحد جديد. عشان لو جاء المنطقة، عشان نطلع النار في المنطقة مثلا. طيب oops، نكسر السرير ده خلاص. لا لا خله نرجع لل intersection. اتوقع بنرجع intersection. يلا فراس امسك، ولولي امسك. انا كسرت السرير، كل واحد معاه سريره الحين. عادل خذ هذه ما دام. لا في واحدة جوا باخذها معي. وراك وراك وراك. في اشياء في ال chest هنا، في اي شيء. شيل اللي تحتاجه، واللي ما تحتاجه تحط ال seeds، ال wheat. اللي ما اللي ما تحتاجه حطه يعني. خشب اخذت انا معي تقريبا عدد مش بطال يعني. inventory مليانة صح حقت؟ انا inventory حقي مليان، في gravel عندي ماني محتاجه. احد ياخذ هذا اللي حطيته. ايش هو؟ axe. دقيقة برمي الاشياء. ال axe okay، باخذ ال axe وخذ انت الخشبي. طيب اجل. لا موجود معي ادوات كاملة. طيب. axe وكله. okay خلاص يلا مشينا. يلا انا مشيت. يلا نرجع لل intersection. ايه نرجع لل intersection، حط السرير حقنا هناك افضل. طيب ابغى لنا coal تصدق؟ والله شكله في creeper هنا ناشف. اي خلي معك منه. اسحب على امه، اسحب على ابوه بعد. انا اللي اتلقى الضربات. انتم تهربون وانا اتلقى الضربات. انت والله عاد مشكلتك انك بطيء، هذه المشكلة. حرام عليك والله نقصت من. طيب اكل خبز. كم معاك يا عادل XP؟ 18. اوه لولي؟ 9. 10. طيب نحط الاسرة هنا. نحط سرير واحد بس. لا نحط واحد. انا بحط اللي معي. انا حطيت حقي وحطيت اسوي set spawn. خلاص نسوي. حط كل واحد يحط واحد. كل واحد يحط واحد. خلي معاه، بخلي معاه. خليه يطلع النهار يلا سريع خش. اي صح نام فراس، خليه يطلع النهار. فراس يبغى ينام جنبي. والله انا فكرت فيك، لو هذا كنت رحت حطيته باخر الطريق. خلاص خلوهم هنا دقيقة. خلوا لا احد. وين؟ حط بالله، حط crafting، حط قصدي صندوق ولا شيء. خلاص هذا المكان خلصناه صح؟ crafting table معك يا فراس. اي معاك معاك crafting، مع مو crafting table قصدي صندوق. ما عندك صندوق فراس؟ معي صندوق. حطه في اي مكان. okay خذه حطه هنا يا استاذ. ما يحتاج تكتب شيء. طيب حطه بس هنا، حط الصندوق هنا. هنا في الزاوية؟ اي في الزاوية، حطه في الزاوية. مستغرب. ما ادري في الزاوية لانه في هنا مكان يعني وفي علامة استفهام وتعجب. لا بس إن عشان نحط البتاع الاشياء حقتنا، ما ابغى اشيل كل شيء معاي ونروح مدري وين، نروح نتمشى في الشارع معانا كل الاشياء ذي، ايش نسوي فيها؟ طب نسوي leather armor ولا حاجة. اي في armor، في leather، شيل ودي معاك. شيل ودي. ايوه شيل ودي معي. في 3 حبات chicken اذا في احد يبغاها، ومعي تفاحتين وتفاحتين ذهبية بعد. فباخذ تفاحتين ذهبية، بخلي تفاحتين ذهبيات معي. طيب خلي واحدة احتياطي عادي. بخلي واحدة احتياطي، واحدة بشيلها احطها هنا. ومعاي instant health 2 potion. ايش ابغى في ال gunpowder؟ ماني عارف ايش. انا معي gunpowder. احد يبغى شموع؟ ابغى اسوي دقيقة. ايوه معي ender pearls، احد يحتاجها؟ لا ما حد يحتاجها اتوقع، يعني ممكن نحتاجها ترى، بس ما اتوقع الحين يعني. خليها، بخليها معي. اي خليها معاك. اوه احتاج خشب. احنا لعبنا hungry like wolf. اي خذ ال shears حقك يا فراس، ولا ما تبغاه؟ لولي خله معك. بام بام بارا بام بام. طيب نروح الحين miners guild. يلا miners guild. يلا في شيء هنا ما ايش وين شيء هنا؟ اول واحد ال vines ما تبغوه؟ ها؟ خلها عشان في اشياء بحطها في صندوق، كل صندوق. والله لو جي معك خشب يا لولي تطلع احسن واحد في العالم. معي خشب. اي جيب معك خشب بس لانه انا معي ما معي خشب ترى، ما جبت معي انا. اوه صندوق هنا. ايش مكتوب عليه؟ قريت. يا سلام. اوه armor. في هنا leather armor لولي تبغاه؟ اخذت chest plate حلو. خذه انت خذه، انا باخذ ال helmet بس. ايوه كل واحد ياخذ اللي ناسه. لولي ياخذ اللي ناسه. خذ الباقي انت، خذ الجزمة والسروال. ال shoes تمشي كذا مفسخ ما يصلح يا لولي. انا اخذت لي حاجة هنا. والله شكله المكان هذا يا عيال بيجيب. اوه شكله بيجيب في امنا العيد. ايش لقيته؟ والله في اشياء هنا مرة، في قاعد اشوف قدامي شو اسمه هذا؟ وش قاعد اشوف؟ خليه اوصل. قاعد اشوف 2 crafting tables وفرن وممكن ان شاء الله نلاقي فحم فيه. معي فحم، انا معي 9. لا تضيع الاسهم، لا تضيع الاسهم. اي من جد قاعدين نضيع اسهم على. اوه في اشياء تحتنا. اوه شوف ال spawner ات اللي هناك. wow شوف ال spawners اللي هي وين عندك انت على اليسار؟ لا يا creeper يا غبي. انتبه سد المكان، سد المكان. طيب اكل و iron chest plate. لقيت فحم كويس. لقيت iron chest plate اللي بي protection يا. اعطيني انا ابغاه. حطيته في اوه هنا في brewing stand. قهر ما اخذنا شو اسمه، ما حد اخذ اوه ايش هذا؟ ايش؟ زومبي. اوه نقدر نسوي potion ات. اي ما حد اخذ هذا؟ هذا ايش يا عادل؟ في ال spawn كان فيه glass؟ لا ايش الزفت الطين، نسيت شو اسمه ذاك. اللي تسوي منه potions يا اخي، الشيء الاحمر اللي ينزل في ال Nether الحين، ينزل في اي مكان. Netherite ايوه بالضبط. طيب بغانا نروح سريع على المكان ذا. نقدر نرجع عادل بس ثواني خلينا شوف في صندوق هناك، شوف الصندوق اللي هناك لولي. وين؟ اللي معلق. اي شوف. هات. اي شوف. وين الباب هذا اللي قاعد ينطق؟ ما ادري والله. طيب الزومبي منفس. ايش قصة ام ال potions هذه اللي قاعد تنرمي؟ تحت من تحت يرمون علينا. مين اللي قاعد يرمي علينا؟ على ال mobs. Okay. لا هذه wow شوف هنا يا حبيبي ال potions جوة الارض. oh shit. شوف هنا يا حبيبي كيف. لقيت صندوق تحت، باب، بيت، غرفة. wow. اي تحت هذا. عادل تجون معي نركض؟ نركض وين يا حبيبي؟ تعال تعال هنا في الجنب شوف. ايوه. جهزوا سيوفكم اغراضكم، تعالوا معي. ايش بتسوي؟ لا ما في شيء اسمه جهز سيوفكم واغراضكم وتعالوا معاي. ما في شيء اسمه كذا. اقتحم ذاك البيت، شوف البيت، في بيت هناك شفته ولا؟ اوه في skeleton، في skeleton. ولا اقول لحظة ثواني قبل ما اقتحمه. انا بروح من فوق اكسر ال spawners اللي عند لولي. روح يا سبايدر. انا كسرت ال spawner. انا بسوي بعض العمليات الشفتيه. في golden sword، pickaxe. هنا في shovel، two pickaxe. انا شلت كل شيء، انا شلت كل شيء ترى، قاعد اشيل كل شيء اصلا. خلاص كويس، انا ماشيين. انا وين؟ طيب ايش الجسر ذاك حق ايش؟ ماني عارف، قاعد امشي الحين قاعد اشوف. اوه blocks، يا سلام يا فرحتي. ترى ما اتوقع انه في شيء هنا لولي في نهاية الجسر هذا. لا اي ما اتوقع. اتهور يا عيال، اتهور. ما في ولا شيء هنا. اتهور يا عيال. ايش تتهور؟ تهور روح. دقيقة، هنا في شيء ترى. شوف في تحت، شوف في صندوق شايف؟ اي عارف، انا قلت لك انه اول ما جينا. عيال مكان في صناديق ومسكر، عارف تحتنا على طول. لولي تبغى انزل نجرب؟ نجرب ليش لا؟ دقيقة بس بحط. وين انتوا رحتوا؟ احنا هذولك انتوا. هناك. okay بنزل تحت. okay طيب. بخاطر الحين مخاطر. اخذت الصندوق ده اللي هنا يا اخذته يا فرحتي بيه. بس في blocks قال لك اخذته. شيل ال blocks، تستهبل ترى مرة شيء مهم. اخذت ال blocks والله اخذتها. لا باقي شكلها رجعت. اما رجعت. wow والله. اهرب اهرب. يا ساتر. اي نور المكان، نور المكان. ايوه في بيت هناك، تشوف البيت؟ اي انا رايح له اصلا. okay. احلو magic. ايش magic؟ Instant damage. ايش هو ال magic؟ اوه مت في ال potion هذا اللي تحت الجسر. Damage حاط والله انه وسخ. Wow انا راح اموت. والله انا قاعد اتفرج عليكم بس ترى بس. انت لو تشوف اللي قاعد يمشون وراك ممكن انك بتشوف المقطع، ممكن يجيك شيء في راسك. لا تخاف عارف. والله انا كنت راكض على اساس انه ما في شيء. في اشياء، ايش ما في شيء؟ ما ادري كيف شردت. انا نورت المكان تحت يعني. عادل معك pickaxe زايد؟ معاي بكين، خذ امسك هذا واحد. عطني واحد بس. تعرف ايش الطريقة الوحيدة اللي ممكن نسويها الحين؟ فوق بس انه لحظة لا واحد فينا لازم يروح يجيب ال netherite، طيب، ونسوي speed potion، لانه معانا عندنا sugar عرفت، ونقدر نسوي برضو عندنا اشياء كثير نقدر نسوي منها potions، ف لازم واحد فينا يرجع. لولي انا بطيء يا اخي، انت سريع. شوف اللي هنا كيف يا رجل، شوف والله لو قاعد تشوف اللي انا قاعد اشوفه شيء مرة يصيح. طيب انا اقول لك ايش ابغى اسوي الحين. دام انه هو قال نقدر نسوي اي شيء ونقدر نسوي اي طريقه نروح فيها نجيب فيها الاشياء، هذه الطريقة اللي انا بسويها. Oops ما معي الا okay نقدر نسوي بهذا. فوق وبشوف spider. هلا والله بالعيد. ترى امزح يا عيال. يبغى له واحد بس يحط شمعة بس عند الصندوق ده. قاعد اسوي عادي. عند قاعد اروح للصندوق الثاني. هلا. شايف ايش قاعد اسوي انا؟ لا والله مو قاعد اشوف ايش قاعد تسوي والله. والله واقع. وهق الحين مرة. انا والله اللي انا فوق البيت ترى الحين. يا حيوان. راس عندك. ياه. Wow spawner طيحني الغبي، يا الله يلعن ام القرف. اوه انت فراس وصلت كويس. لا ما وصلت خلاص، حموت خلاص. شوف تروني عادل الطريق المكان حقي، بس اكسروا بلوكتين وندخلوا جوا. انا استنى وضعي شوية يبغى له شغل. مزري ها؟ لا مو مزري، ترى نورت المكان فوق. نورت المكان وضعي كويس يعني، ما عليك ان شاء الله انه كويس. نورت المكان كويس يعني. وصلت لولي المنطقتين اللي قاعد يشتغل عليها. Okay سكرت المكان. في هنا في pickaxe decorator level 2، في shears عليه sharpness unbreaking knockback fire aspect. Okay nice. اوه هذا زي اللي كان معي. إيه. يا اخي ما معي خشب. لولي معك خشب؟ اوه. اوه عادل، ايش الروقان هذا وانا من اللي اي لازم. دقيقة انا لازم سراب فراس دامك هنا انزل جيب اغراض لولي ما تحت، ترى هو خلي بروح اجيب خشب. تحت وين؟ تحت من الدرج، تحت هناك، انزل من الدرج. المكان اللي انت دخلت هنا. okay. هنا تعال، وينك؟ وين؟ هنا شوف، انا مسكر الاماكن بس عشان ما يجيني شيء. عاد هنا. عشان ما يجيني شيء، سكرت احنا وين؟ المكان بس. اي intersection دخلنا؟ Miners cave، Miners guild. بالله جيب معك خشب اجل لولي دامك جاي يعني.